ሰበር መረጃ ተሰምቷል። ህወሓት በትግራይ ከተሞች ወጣቶችን ማፈስ መጀመሩ በኢሳት ላይ እንግዲህ እየተገለጸ ይገኛል። ገዲ ሽረ ማይ ጸብሪ ምንንታይ ተዓጽዩ ኣብዚ ወርሒ ኣሜሪካን ጀርመንን ቻይናን እንታይ የሳስ ያለዋ በኢትዮጵያ ሰራዊት ሱዳን ኣብ ተቃዶ በኢትዮጵያ ብልዕልዑ ምልሻው ሃብ ቅልጡፍ ደገፍ በርቃዊ መጥቃዕቲ በመኽፋት ብዙሓት ከባቢታት ከም ዝተቆጻጸረ ገሊጹ ናይ ሓበሬታ ድማ ዞባ ደቡብ ትግራይ ዝነበሩ ናይ ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያን ናይ ሓይልታት ፌደራል ፖሊስን ኣብቲ ከባቢ ከም ዝወፁ ምንጭና ገሊፆምና ዘለው እዚ ተኸታቲልና ናባኹም ክነብፅ ኮይኖም ናይ ሓበሬታ ድማ ዞባ ደቡብ ትግራይ ዝነበሩ ናይ ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያን ናይ ሓይልታት ፌደራል ፖሊስን ኣብቲ ከባቢ ከም ዝወፁ ምንጭታትና ገሊፆምና ዘለው እዚ ተኸታቲልና ናባኹም ክነብፅ ኮይና ሓቢርኩምና ፅሑም ካልእ ጉዳያት ንማሕበራውን ናይ መንግስታዊ ስራሕትን ኣብ ጉዕዞ ዝነበሩ ሰባት እዮም ተጓጉሎም ዘለው ብፍላይ ኣብዚ ሕዚ እዋን እቲ ምትእግጓሉ ስጋት ሰላም ዘሎ ግዜ ሰላም ተኣፋፍስ ስለዝኾነ ብዝለዓለ መጠን ኣስጊእዎም ከም ዘሎ እዮም ዝገልጹ ዘለው ከተማ መቐለ ዝተፈላለዩ ባንክታት እውን ተዘዋዊርና ርኢና ነርና ኢና ባንክታት ንተገልገልቲ ዝህብዎ ዘለዋ ቅርሺ 50,000 ቅርሺ መዓልታዊ ምውፃእ ከም ዝከኣል ብካሽ ይፍለጥ እዩ ግና ካብ 5,000 ቅርሺ ንላዕሊ ከም ዘይፍቀድ እዩ ኣብተን ሎሚ ንግሆ ተዘዋዊርና ዝረአናየን ባንክታት ተዓዚብና ዘለና ሰብ ድማ በዚ ሰጊ ኣሎ ሳይ መንገዲ ኣየር ኢትዮጵያ እውን ተመሳሳሊ እዩ እዚ ካብ ከተማ መቐለ ናብ ኣዲስ ኣበባ ዝግበር ጉዕዞ ኢና ተዓዚብና ዘለና ኣብ ኣዲስ ኣበባ ናብ ትግራይ ዝግበር ጉዕዞ እውን ተመሳሳሊ ምትእጓል ዝበፅሑ ንላንዳ ሪፖርት ሓበሬታ ሂቦም ነይሮም እዮም ንሳቶም ኣብ ዝሃብና ሓበሬታ ሓንቲ ተገልጋሊት ካብ ናይሮቢ ናብ ኣዲስ ኣበባ ካብ ኣዲስ ኣበባ ድማ ንመቐለ ጉዕዞ ነይርዋ እዩ ለይቲ ሰዓት 9 ኣትያ ካብ ናይሮቢ ኣዲስ ኣበባ ኣብ ንመቐለ ንግሆ 2 ሰዓትን 10 ደቂቃን በረራ ትለዓል ነይራ ኣብ በሪ ግና ከም ዝተመለሰት እዩ ተነጊርዋ ብምክንያቱ ዘይተፈለጠ ምዃኑ እዩ ስኬጁል እውን ከም ዘይተገበረ ናይ መቐለ በረራ ኣብቲ ናይ ትግራይ በረራታት ኣብቲ ዝረአ ሰሌዳ ንኣብነት ናብ ሰመራ ናብ ሓዋሳ ናብ ድሬዳዋ ጉዕዞ ኣሎ እዩ ሰዓት 2:20 ትብገስ ወይ ሰዓታት ይፍለጥ እዩ ትብገሰሉ ናብ ጌት መእተዊ በርታት ድማ ዝጥቀዓሉ ፅሑፋት ነይሩ ናይ ትግራይ ከተማታት ኣብ መንገዲ ኣየር ዝጥቀሙ ወይ ድማ ኤርፖርት ዘለውን ከባቢታት ግና ኣብቶም ቦርድታት ምንም ፅሑፍ ከም ዘየለ ተቕሊሉ ወፂ እዩ ወይ ሪስኬጁል ተገይሩ ወይ በረራታት ከም ብሓድሽ ንኻሊእ መዓልቲ ተዘዋዊሩ ዝብል እውን ኣይተጠቅዓሉን ሙሉእ ሽምተን ናይ ከተማታት ወፂኦም ኣብ በሪ ዘለው ሰባት እውን ብተመሳሳሊ ይምልሱ ኣለው ናብ መን ይኹን በረራ ይብሉ ኣክሱም ሽረ ወይ መቐለ እንታይ ኢሎም ይምልሱ ከም ዘለው እዩ ተገሊፅ ዘሎ ቢቢሲ ሒዝዎ ዝወፀ ሓበሬታ እቶም በረራታት ተኣጓጉሎም ዘለው ናብ መቐለ ሽረ ኣክሱም حمران مخاني تجلي زلوا حمراون كم استخدمتي تجلي زلوا ناي ريبورت نلاندا ريبورت حبريتا ذهبتنا من حبريتنا كابدي سابا ناب مقالة جوزنا نبرة بنايروبي بلاون تمثالية نجيراتنا أفتي بوركسات ناي تجرا كتماتشيم كم استلعالهم قدمون تي جوزو فلايت كونكت نمجوار تمثال زخونة نمجوار كابدي سابا كاب نايروبي دي سابا أو نهاليس مقالة نمجوعزون أو نايروبي من قد دايرنا هلو حتى نيروم ليت ساعات شوعته أبز حتى اللوان تي ناي مقالة فلايت كم زير يوم تم ناي وتاي زلوا من قد دايراتون وي تم ايربورتات أو تشيك بوينت للو بوتاتات أو تشيك زقبر اللو بوتاتات خمسة إلا ناي من قد داير يتبع قعزو ناب تجري براسات كم زير زلوا تمثالي أبزم ناي من قد داير أب كنريو كلنا بزح كابلو معك جميرو وسوم من زيزاريو سكيجول خمسة لايو وبرراتات بروجرام كمزة لايو وإذا ما تشيتوا زبل ملكتات هم ترحم زريهم بل بساعات خمسة برا خمسة زواجا يلو زري يلا من قد أير برا سرحتنا تاتون نلوم أنت برا خمسة يلا تناجرون خمسة لايو وحبريتا سمعنا زلنا كوبات خطاتلنا أب إيربورت معلقينا زت خطاتلنا يو نزيز مثل خمسة فلات بمخنيات تنتتا وكينات خلت الشحن 10 3 عام تمرت ورحسنا أفتي فرقي ورحسنا فلايت تغاريتو نيريو حالة تجري لكن ما مقلد حرم كود صارم ساب والبريتشرات تفرمون من قد عيرنا بتجري برا تغاريتو من باري فلاتيو قلت 10 ساعات تحسس اللي تشان 10 5 دما لكن تجميرو سدرابيتات من قد عير من رخاب مجمارم حواس فتيرو سواء كراخبو فتير نيريو
تنايلهم وعنتي مقرات برراد ما سقعت فتير وزلوا يقدم لنا خمس جلت نايو قد استفلا لكاويتات تجراي قونس كي لها سقعت في حبرسب مهلاو بانك تاتون كاش حترات سلازقات أمن كاب حموش أشن علي سبكو زي مخالو سقعت نفتر نحلو تمسسل ما حزي تفتير زلوا ناي من قداي دي شيبنا برراد مقرات ناب تجراي زكايد زلوا برراد مقراتو زفتروا عنتو عزيو زشاقل قناتاتي تفتير زلوا بزيت قدي شراء ما يصبري نمنتاي تعاتيوم أبزو ورحي أمريكان جرمن تشاينان انتاي يساسي اللوا بإثيوبيا سراويت سودان أبتقادو بإثيوبيا بلعلوطو ملشاوها بغلطو في دقف بركاو متقعت بمخفات بزحت كبابتات كم استغوزات صرا قليصو يس أبراهام لينكن استبهالة مركب كينات أمريكا نام أخلاي مبراء كم زعتو تقليص اللهم سلام أب كل كرنعت علم تركبو تخطاتل تمدبنا زيناتات زعلت برست زينا فلمنا حزر ما نابزر زرام كنسقركم أب وردات ألم تزركب تقراوي بتسفحفحة حيلن اتسراويت بالتقنان كبير سقاي نات أنا قاد مصنحو زفلتيو بترقاقا مدما نقزيو من محدار تقراي ناي بصحنا صاوعيت خقابر مصنحو زفلتيو اتم عطوات من لشان سراويت تقراي زنبرو دحارنا بعدو مستملسو تقارو دما عددا جويان مقتلتن كوينم يم نزي سعيبو دما نابت خباب صدتان موحاستان كساقسا سراويت تقراي كابتوم مريت تقراي قبيتهم زي تقبو نزقبن مسالة زخون سراويت بالتقنان بدمر أبت خباب ساعات صنحو كفيتهم مكان تنبرو نزد ما زي نحس قبره ملسكم توهاو ميتقليصو أما ربتك يتنبرن سبها لحزب تقراي أما ربتو كنبريو بزبلو دقريمو وحسناك وهاو يقبع نزد ما ايو نابتل على وقزات زخون وردات ألم تتنك أساقيسو زلو نزد سعيبو دما اتناي بالتقنا ومبر حلاو زخون مكالا خالي إثيوبيا زتبها لحيلي مستم هفت تجارو زمقرم تسفحفحت تلافينو من قد شرماي صبرك عصو تجديد زلو سراوي تግራይ ግን ጽርግያ በመዕጻው ህዝቡ ካብ መድሓን ዓዲ ዝውዕል ኣይኮነን ላዕላውነት ትግራይ ክኽበር ህዝቢ ኣብ መገዛ ዓዱን ዓውዱን ኣስተርሑ ክነብር ይግባእ እዚ ድማ ንጽባሕ ዘይባህል ውራይ ኩሉ ትግራዋይ ክኸውን እዮም عدن عودن قريفو أبكين دا زرقف زلو هزب سقايو كبقعي قبا من قد معصاون تيكونا من قد سلام مخفات اتزحشا او انتاو سقوم تكخون نايمات كهفت مورار أبزي مركتكا استرحيخا خمزي نبر كلو كم مهارو اللي قبا أبزو ورحي أمريكان جرمن تشاينان انتا يساسي اللوا بإثيوبيا أبي عسران شدشتن كابزاتو درجة ورحي كمل ناي كلتا معلتا تريفو اللو ناي شدشتا هاقرات العلوت ديبلوماسينياتاتنا بإثيوبيا مزيوم أبزاوشت ورحي مالتيو بوزحات دبلوماسيا وركبات تخايدوم يم انتاي داس زوباو عبلالنت نمونا نمبر مس إثيوبيا طبق زخونا دبلوماسي وي ديمقراسي نمفتار يقونن ما غصلتا اتي أبقايح بحرن زوبا قرن أفريكان إلوون ما خلاي موراق نمونا انتساتفتن مخانن زيدا لهاقرات يلوان ما غصلتا زدما نتي أمريكا نما خلاي موراق نزهلوا قوسقواس حقزا نقبتن إثيوبيان بعبيو كتحزن كتعسبن اللوام نزد ما أيو مختل وتاع قدام منستر أمريكا كريستوفر لاندو أبدي سبع عدد زكايد زلو وتاع قدام منستر تشاينا كمون جرمنن كالو ترات منسترات أبزغنيات نابيتي بان كالو تكرن أفريكان اللي خان اللوا زباو صر أمريكا نابسط وما تحاحزا يعبلهم سراويت سودان أبتقادو بإثيوبيا أبلع لعطو من لشاوها بغلطو في دقف بركاو متقعت بمخفات بزحت كبابتات كم استغوصات رقاليتو كم حبريتا سراويت سودان أبقزات بولوناي الفولي بوتا السليك بأيرن مريتن بزوسدو متقعتي نتخبابي ملؤ بملؤ كم استغوصات حبير اللو بهرت مجلسي رابعي كفل سراويت أجر سراويت سودان حيلتاتو نتخبابي دقماي كم استغوصات حبيرو دحرت استقبرت أفوف سليو مصنعتن توسدز تناب بركاو متقعتن عود تقونات إفنا بموال من لشاتات RSF كأحقوم تسيرم تدمسيسومون إلو تمجلس وسيهو بتستوس دمت كعتي قبل العطوقات من لشاوها بتغلطوا في دقفن محازوهم زخون هزبا ومقصاص حرنة سمين سودان SPLMN أبي هوتن نبرتن كبير كسارة كم زورة أب مجلس يحبيرو سراوي السودان زورة كسارة أبي هوتن نبرتن بقى زي تغصن بزعبات مجلس كامل لشاء جنجاويت مشارختون جن زاجد سوها مجلس يلن بسنبت 25 طري 26 بفرنجي كامل لشاري سيف أبجزات بلونايل أبفولي بوتا السليكن مالكان ناب سراويت السودان استخفت متقعتكن حيلتات السودان كم زفشلوا قليتهم
አናዶልን ወታደራውያን ምንጭታት በመጥቃስ ከም ዝሐበሩ ሓይልታት ሱዳን ምልሻ ጃንጃዊትን መሻርክቱን ካብታ ኣብ ደቡብ ኮርዶፋን እትርከብ ከተማ ሓቢላ ፀራሪጉ ከም ዘውፅኦም መፀብፃቡ ዝዝከር እዩ ሰራዊት ሱዳን ሰፊሕ ክፋል ቡል ናይል ዝተቆፃፀረ ኮይኑ ህዝባዊ ምንቅስቃስ ሓርነት ሰሜን ሱዳን ካብ 2011 ጀሚሩ አንጻር ማእከላይ መንግስቲ ሱዳን ክዋጋእ ምጽንሑ ይዝከር እቲ ምንቅስቃስ ኣብ ግዛት ደቡብ ኮርዶፋን ቡል ናይልን ርእሰ ምምሕዳር ክህሉ ዝጠልብ ምዃኑ እዩ ዝፍለጥ በተወሳኺ ሰራዊት ሱዳን ኣብ ከተማ ዲሊንጅ ዝነበረ ከባ መፈንጽሑ ሓቢሩ ኣሎ ኣብ ደቡብ ኮርዶፋን ካልእቲ ዓባይ ከተማ ዝኾነት ዲሊንጅ ሓጎሳ ትገልጽ ኣላ ኣብ ዲሊንጅ ብአርኤስኤፍ ንኽልተ ዓመታት ፀንሐ ዕፅዋን ከባ እንትማል ምሸት ተኸፊቱ ሰራዊት ሱዳን ኣብ ዘውፅኦ መግለፂ ፀላእቲ ደምሲሱ ከተማታት ሓራውፂኡ ከባ ከም ዝፈንጽሕ ኣፍሊጡ ኣሎ بخلق زينا سودان كاب إثيوبيا زمصا مطقعتي كم زمكته تفليطا بلصقنان تواغا تحالتات اريسف حيل سب مسل طمبوتان لوجستيكسن بمقرب بقطتا يساتف كم دلو تحبيرلو تمالي ببنشانغول استبغس مطقعتي ابدو سودان إثيوبيا تفصيميو اب سودان كلل بلونايل كبابي السليك زنبره طمطم بعوت سراويت سودان كم استزازمه صبصاب عالم لخميديا ميدل ايست يحبر سودان قدم يلو كاب إثيوبيا استبغسو تدغاغمت مطقعتا كم زمكته تفليط الله أب مودعتا زينانا USS أبراهام لينكن استفهلت عرمشش مركب كينات أمريكا نما خلاي مبرأ كم زعتو تتصبصيب الله زي وتدراو منقصاص إيران قبل على تقاوم تأتوسدو زلاقونس أو سقمتن مقتاع كبريزيدنت دونالد ترامب استمحل لفتح حيال متنقاطها مخوانا يزقلس نتا مركب زساني أتوسخت ميسايلات زعتقا ديسترويالات نفرتي وقن نبتو خبابي خصعا انكلوا حيل أمريكا أبتزوبا نمدل دالك يكون أي ترفني بهال ترامب وتدراو حيل إيران أبتكبر نخيوعل تسفا كم زقبرو كانت قلتو كناتات انت زي تمحشقن تالكا كأتو مخانم أتنكغم ሰበር መረጃ ተሰምቷል ህዋት በትግራይ ከተሞች ወጣቶችን ማፈስ መጀመሩ በሳት ላይ እንግዲህ እየተገለጸ ይገኛል ህዋት ታጣቂ ቡድን በትግራይ የተለያዩ ከተሞች የሚገኙ ወጣቶችን በኃይል ያፈሰ ወደ ግንባር እየወሰደ እንደሚገኝ ምንጮች እየገለጹ ይገኛል በአዲግራት በአድዋና በሌሎች የክልሉ ከተሞች የጀመረው ይህ ወጣቶች አፈሳ በዋናነት በትግል ስም ወጣቱን ወደ ወልቃይት አቅጣጫ ለመውሰድ የታለመ መሆኑ ነው የተነገረው ቡድኑ በጠለምት በኩል በከፈተው ጦርነት ከፍተኛ የሰው ኃይልና እንዲሁም ደግሞ የቁሳቁስ ኪሳራ እንደደረሰበት መረጃዎች ይጠቁማሉ በአካባቢው ከሚገኙ የሚሊሻ ኃይሎች ጋር በነበረው ፍልሚያ በርካታ ታጣቂዎችና ሙትና ቁስለኛ ከመሆናቸው በላይ ወሳኝ የተባሉ የጦር መሳሪያዎች በማረካቸው እንግዲህ እየተነገረ ነው የሚገኘው በዚህ ጉዳይ ላይ አዲስ መረጃ ካለው እናንተ የመመለስ ይሆናል ለተጨማሪ መረጃ ፎሎ ማድረግ እንዳይረሳ